بمحطات كثيرة من خلال طريقنا بالمستشفى لهون عبرنا عن حزننا وعبرنا عن كل محبتنا للحبيب جورج. هلا صرنا بالكنيسة، بالكنيسة صار وقت الهدوء والصلاة. لكن شكرا ولكن مسرع ما شافوا شوية جو ما بقدروا يحطوا من قبل ما كان فيهم، لأنه ما في بدهم يسرعوا ما بدهم يحطوا. هلا كان فيهم يلونوها تلوينة حمراء أو فوسفوريك على ضوء السيارة بتنشاف. امبارح حطوا البلاستيك، امبارح السعودية عم يشعلوا من السعودية تضوي طريق ظهر البيدر، ما يسرقوا المصريات يضووا تما يكون شباب جداد. بس لا خيي، إذا راح هيك هدر على الأرض بالسما ما راح يروح. بس قالوا الأنبياء.